لنفحات بركتك متعرضون، وبحبلك الشديد معتصمون، وبعروتك الوثقى متمسكون. يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى، فقدر فهدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا، الله أكبر. يا من أسعد وأشقى وأوجد وأبلى، يا من رفع وخفض وأعز وأذل وأعطى وملع ورفع ووضع، يا من شق البحار وكور الليل والنهار، يا من هدى من الضلال وأنقذ من الجهال وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار. اللهم إن نواصينا بيديك وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا، تعلم سرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الصحة خير صاحب لأجسادنا، والسعادة خير رفيق لقلوبنا، والفرحة خير نور لعيوننا، والتوفيق الدائم في ذروبنا. يا خالق الكون والوجود، لمن نشتكي وأنت موجود؟ بابك لم يكن مسدود. يا رب أعطني النفس الراضية وصدورا من الهموم خالية، وقلوبا بطاعتك صافية، وأنعم علينا بالعافية. اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعنا، وألسنتنا من أقوالنا، وأعيننا من خيانتنا. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك، إنك الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق. اللهم أنت المعين وبك القلوب تستعين، وبك القلوب تستكين، اجعلنا ببابك شاكرين، وبقضائك راضين، وبذكرك متلددين، وفي جنان الخلد خالدين. اللهم نسألك من النعمة تمامها
ومن العافية دوامها، ومن العيش أرغدا، ومن الإحسان أتم، ومن الأنعام أعم، ومن الأعمال أصلح، ومن الرزق أوسع. اللهم ثبتنا في ديوان الصديقين، إن نواصينا بيديك، وقلوبنا في قبضتك، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك هذا الدعاء، اللهم منا الدعاء ومنك الإجابة ومنا الجهد وعليك التكلان. اللهم اغفر لنا ما لا يعلمون، واجعلنا خير ما يظنون. اللهم كنا على فيه بكاء الليل، ولا تجعلها من أصحاب الويل. يا رب فقد ضاقت الأسباب، يا رب فقد أغلقت عنا الأبواب، يا رب فردنا إلى الصواب، وابعد عنا الهم والغم والاكتئاب، يا رب الأرباب، يا مجيب الدعوات. اللهم آمين يا رب العالمين. جزاك الله كل خير، جزاك الله كل خير. صيمة الله يقبل الله يتقبل أختي منك.